سلام البنات، كي دايرين؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كاع تكونوا مزيان بصحه جيده ان شاء الله. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو، مرحبا بكم معايا في قناه بيتي مع ام اميره. لاول مره كتشوف القناه ضغط على زر الاشتراك وتشترك معنا وشكرا. اليوم غادي نقسم معكم مشتريات اللي شريت مؤخرا. غادي نوريكم هاد الطباسل تقدمي فيهم الديسير او الفواكه. شريتهم هادو 15 درهم، شريت منهم 4. وشريت هادو هادو شريتهم ب10 دراهم الواحد. هادو يقدروا يدخلوا حتى للفران، ما كيوقع لهم حتى شي حاجه. شريت منهم 7، 10 دراهم الواحد. وشريت هاد الطبيصلات الصغار، هادو شريتهم 6 دراهم. قدموا فيهم الكسارات، السلطات. وشريت وحدين اخرين مربعين، هادو مربعين حتى هما 6 دراهم. وشريت هذا قدموا فيه الصلصات او المرق تاع الكسكس. شريته ب10 دراهم، وكاين فيه الكبير كيدير واقيلا 13 درهم. انا شريت الصغير 10 دراهم. وشريت هاد الليمون اللي كان نسوق بهم الصابلي. شريت هاد الزواقه، وهذه على شكل عين، هذه على شكل حلزونه. هادو شريتهم 5 دراهم الوحده. نزينوا به الكيزين، نحملوا فيهم الشيكولا ونزينوا بهم الصابلي. شريتهم 5 دراهم الوحده. خديت هاد الطباسل، خديت منهم 2. هادو 15 درهم الواحد، عفوا 18 درهم الواحد. هادو خديتهم 18 درهم الواحد. كاينين تاع 15 ولكن ما فيهمش هاد الزويقه. هادو قال لي 18 درهم الوحده، ديت منهم 2. وخديت هذا تبصيم، باش كيبان لكم مزيان. هذا خديته 15 ب 30 درهم. هذا خديته ب 30 درهم. حتى هذا خديته ب 30 درهم، نفس الثمن. الزواقه ديالو بوحدها على الاخر، حتى هذا نفس الثمن 30 درهم. خديت هادو تاع بانكيك 5 دراهم الوحده. هادو خديتهم 5 دراهم الوحده.
تا هذه خديتها ب5 دراهم الوحده، تا هذه خديتها ب5 دراهم. نقطعوا بها الكيك ونهزوا بها هكا الكيك، تا هي 5 دراهم. تا هذه 5 دراهم. هذه اللي كنديروا فيها الكيكه. خديت هذه ب40 درهم. كديري هنا الكيكه كتغطي عليها باش تبقى لك، خاصه اللي طاخت الباردين كنديروهم في الثلاجه، ما كنتلاقاوش باش نغطيوهم. هذه ديريها هنايا وتغطي بها وديريها في الثلاجه. خديت هذه 40 درهم. وخديت هاد البلاطويات فيهم 3. هادو الصراحه ما عقلتش على الثمن ديالهم، هادو ما عقلتش على الثمن ديالهم. وخديت هاد الليمون، مول العجيب الصغير، خديت منهم 10 ب2 دراهم الوحده. 2 دراهم الوحده خديت بهم 10. وخديت هادو تاع ليكيش، تا هما 2 دراهم الوحده، خديت بهم 10. تاع ليكيش ولا بسبوسه نديرهم فرديين، كيك فردي، هما خديت بهم 2 دراهم الوحده. شوفوا الشكل ديالهم شحال زويون. كتجي مع هاد الشبكه. تقدري ديري هنا الاعشاب لك الزعتر، ملويزه، السلميه، وديري معهم اتاي وتغليهم فوق البوطه. واخا درتي فوق البوطه ما كيوقع له حتى شي حاجه. وخديت هاد الكيسان، كيسان تاع العصير ديال الماء وديال العصير. هادو خديت بهم جوج كوابس فيهم 6 خديت بهم 12. واخيرا هادو شريت منهم 4. خديتهم باش نبقى ندير فيهم اللي المقارون، القطاني تاع الزاج. خديتهم هادو 13 درهم الوحده. 13 درهم الوحده، خديت منهم 4. كنت باغياهم في الغوز وما تلاقيتش، وخديت في هذا اللون. تلقيت هذا اللون الازرق وتلقيت الصفر وديت الازرق. هادو هما المشترياتي.